السلام عليكم. معكم أمين من قناة أمين التعليم. اليوم إن شاء الله بإذن الله وصلنا الفيديو رقم 12 من الموديول دو لا كونتابيليتي أناليتيك، وبالضبط اش من اكسرسيس رقم 3. شنو قلنا؟ تلبية الرغبة ديالكم أن نزيد نكمل نشرح هذا الموديول هذا، وكنشكركم بزاف على التفاعل ديال الطريقة اللي شرحنا بها هذا الموديول هذه. دونك حنا غادي نعاودو نشرحو ونكملوا الشرح ديال هذا الموديول هذا انطلاقا من واحد الطريقه ديال لي زيكسيرسيس كوريجي. حاجه واحده كنبغيكم انكم تفاعلوا مع الفيديوهات ديالنا. بطبيعه الحال الا عجبك المحتوى، الا عجبك الفيديو، ما تبخلش علينا بواحد جيم، راها كترفع من المستوى ديال الفيديو انه كيترقى في لي موتور دو ريشيرش ديال اليوتيوب. سي بون، هذا هو الجزاء ديالنا، هو انك تجازينا بديك جيم إلا عجبك الفيديو. هادشي اللي كنطلبو منك. سي بون، والله يسخر لكم كاملين. اوكي سيدي. دونك اليوم غادي نديرو اكسرسيس رقم 3 باش نكونفيرميو المرحله ديال كيفاش كنلقاو لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. غيكون هذا اخر اكسرسيس في هذه المرحله هذه. سي بون، نخدمو باش ننتقلوا للمرحله اللي موراها ديال لا ريبارتيسيون ديال لي شارج. اوكي سيدي، سي بون. دونك اللي خدم معايا ليكسيرسيس رقم 1 وليكسيرسيس رقم 2، شنقول لك؟ هاد ليكسيرسيس هذا راه حشومه انك ما تخدموش، غيجيك ساهل. سي بون. دونك ضروري اود الناس غدير بوس وغتخدم هاد ليكسيرسيس ضروري. راه شرحتو من ا حتى زد. ليكسيرسيس رقم 1 وليكسيرسيس رقم 2 خدمناهم كاملين وشرحناهم بالتفصيل الممل. في هاد ليكسيرسيس ما غاديش نشرح لي زوبيراسيون ديال لي شارج اللي عندي هنا، حيت راهم شرحناهم في ليكسيرسيس رقم 2 وفي ليكسيرسيس رقم 1. هذا بحال واحد لونطرينمون عندك انت، هز ورقه وخدم. هذه غير نصيحه تنقولها لك. سي بون. اوكي سيدي. دونك عندي les charges de la société X se présentent comme suite au 31/12/2020. شنو بان لك عاوتاني؟ بانت لي بان عندي لي شارج في 31/12/2020، يعني لي شارج بوندون لاني ديال 2020 كامله. فهمني الله يعطي عليك. يعني اي شارج شتيها هنا وإذا لو مونطون ديالها بوندون لاني كامله. سي بون. اوكي سيدي. دونك عندي لي شارج دو لا كونطابيليتي لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال كيف ما تعودنا عطاهم لنا مسيو لو كونطاب، وعندي دي زانفورماسيون كومبليمونتير. شنو اللي مطلوب مني؟ اول حاجه نحسب كاع لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، السؤال رقم 1. موراها خاصني نميز بارمي هاد لي شارج هادو شنو هما لي شارج اللي هما نون انكوربورابل. راه قلت لك ديجا شرحناهم بالخشيبات وعطيتكم واحد لا ليست ديال لي شارج نون انكوربورابل. الا شتيهم في شي اكسرسيس حيدهم ليا كتذكير بسيط. الناس اللي متبعين اللي عارفين شنو هما لي شارج نون انكوربورابل، هما لي شارج اللي ما عندهمش علاقه بالاكتيفيتي د لونتربريز. سي بون، ما عندهمش علاقه بالنشاط الاقتصادي د لونتربريز. علاش حاطهم لنا السير كونطابل؟ ما عندي ما ندير بهم، انا بغيت غير لي شارج اللي هما انكوربورابل اللي مهمين عندي، اللي عندهم علاقه بالاكتيفيتي د لونتربريز. سي بون، راه ديجا شرحناهم والناس اللي متبعيني عارفينهم هنا فين كاينين دابا هاد لي شارج. اوكي. موراها لي شارج سوبليتيف، موراها باش كنلقى ديك لا فورمول ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. نتوكلوا على الله في لا كوريكسيون باش نحسبوا التوتال ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. كيف ما تعودنا كوبي كولي. ما عطيناش شي حاجه باغ اكزومبل عندي شارج دو بيرسونيل وكاتبين حداها شي معلومه مثلا مونسيال، يعني شارج دو بيرسونيل مونسيال، ولكن انا تنقلب على لو مونطون انويل د لا كونطابيليتي اناليتيك. يعني هاد لو مونطون هذا خاصني نضربو في 12 باش كنلقى لو مونطون انويل. كون عطاوني تريمستريال
بما انني انا تنقلب على لاني يعني شنو غنضرب في 4. كون عطاوني السيمستريال انا تنقلب على لو مونطون ديال لاني العام يعني غنضرب في 2. سي بون. بما انهم ما عاطيني حتى شي معلومه دونك نخدم عقلي ونعرفها بان كلهم سو سون دي مونطون انويال. دونك ما عليا غير ندير كالكولاتريس ونحسب هادشي كامل لي شارج تاع كونطابيليتي جينيرال. شنو غندير؟ كوبي كولي نحطهم هنايا ونحسب التوتال ونلقى عندي 1,022,000 درهم و200. سي بون. اوكي سيدي. المرحله اللي موراها خاصني نميز ونعرف شنو هما لي شارج نون انكوربورابل ما عندهمش علاقه بالاكتيفيتي لونتربريز ونحيدهم. اوكي سيدي. الناس اللي متبعيني ديجا غيجبدوهم طايرين. دير بوز الله يجازيك بخير لمصلحتك كتذكير اللي كيتفق مع المحتوى ولا شتي راسك استفدتي ما تبخلش عنا بجيم لمصلحه الفيديو. سي بون باش كيتكلاسا بارمي الريشيرش. اوكي سيدي. دونك بارمي لي شارج نون انكوربورابل عندنا لي دوتاسيون دي زيموبيليزاسيون نون فالور. راه شرحناها با مال دو فوا. الناس اللي متبعيني عارفين وعطيتهم واحد المثال ديال لي فري بريليمينير. اوكي ما عندهمش قيمه اون نون فالور. هادو اش كيديروا عندي هنا؟ هادو عندهم علاقه بلا كونطابيليتي جينيرال. انا بغيت غير شي لي شارج اللي هما انكوربورابل عندهم علاقه بالاكتيفيتي د لونتربريز بالنشاط الاقتصادي. انت جايب ليا شي حاجه اللي ما عندهاش اصلا قيمه كاينه عندي في لاكتيف ايموبيليزي وما عندهاش علاقه بالنشاط الاقتصادي ديالي حاليا. دونك هادي ما عندي ما ندير بها، حيدها ليا الله يجازيك بخير. اوكي. دونك شارج نون انكوربورابل عندي واحد لا بروفيزيون لي دوتاسيون او بروفيزيون دي كريونس توت. نسينا بروفيزيون سمحوا لنا هنا. دونك كليان كنتسالو واحد الكريونس وشاك انه ما يخلصنيش دوتو دونك درتها هنا. دونك انت غير شاك اود الناس حيدها الله يجازيك بخير ما عندي ما ندير بها. شارج نون انكوربورابل. اوكي. عندي واحد لاشات فورنيتور ريلاتيف على اكسيرسيس 2019 750. في نظريتكم هاد لا شارج هادي واش كومبورابل ولا انكوربورابل؟ يلا شنو في نظريتكم شنو تكون هادي؟ دير بوست الله يجزيك بخير وحاول تجاوبني. شنو قلنا عطيتكم واحد لا ليست. قلنا اي شارج عندها علاقه بواحد ليكسيرسيس اونتيريور، واحد لا شارج اللي عندها علاقه بواحد ليكسيرسيس ديال العام اللي فات بديل بشحال هادي ما عندوش علاقه بهاد ليكسيرسيس ديالنا حنا اللي هو 2020 ما عندي ما ندير بها اود الناس نحيدها. باش عرفناها ليكسيرسيس 2019 راه سو سون دي بياج. ركز وما تزربش، ركز وما تزربش. سو سون دي بياج. هادي 2019 بيقولبوكش. دونك سو سون ديال واحد ليكسيرسيس عندها علاقه ليكسيرسيس اونتيريور. سي بون. دونك هاد 715 ماشي ديال هاد ليكسيرسيس اللي كندرسوه حنا دونك نحيدوها. كاينه شي حاجه واحده اخرى كاينه لا في ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي. سي بون. وراه ديجا اللي بغى يفهم لا في ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي رجع ليا غير للفيديو رقم 11 بالضبط اكسيرسيس رقم 2 راه فهمت شرحتها بالخشيبات. سي بون. عندي دوتاسيون نون كورون شي حاجه على غفله وعندي لامبو سيغ لو ريزولتا. سي بون. دونك هاد الثلاثه هادو وهاد الثلاثه هادو كلهم دي شارج شنو نون انكوربورابل. الناس اللي خدموا معايا ليكسيس رقم 2 راه ساهله وواقع ليكسيرسيس. سي بون. وانت بايدني ملي غتكون في المستقبل احسن منا حنا كاملين. اوكي سيدي. دونك شنو قلنا لي شارج نون انكوربورابل هما هادو. شدينا الطوطال ديالهم كامل لقينا بان عندنا 48,900. سي بون. بما انه ما عاطينكمش شي معلومه واش تريمستريال ولا مونسويال ولا سيمستريال دونك ما كندير حتى شي اوبيراسيون كنخلي لو مونطون كامل.
سي بون. اللي بغى يعرف هاد الشيء كيفاش ياك نميزو واش دي زوبيراسيون مونسويال او بيان تريمستريال، رجع ليا ليكسيرسيس رقم 1. سي بون، راه خدمنا هاد لي كاد. اوكي سيدي. دونك حسبنا لي شارج نون انكوربورابل. واخا شنو المرحله اللي موراها؟ لي شارج سوبليتيف. اول حاجه لي شارج سوبليتيف ديجا شرحناهم، عطينا واحد لا ليست ديال لي شارج. بارمي هاد لا ليست ديال لي شارج عندي لي كابيتو بروبر دو لا سوسيتي، عندي 4,600,000 درهم. واخا سيدي تيقول لك هاد لي شارج، سمحوا لي، تيقول لك هاد لي شارج ديال السوبليتيف اول حاجه فيهم هي لا ريمونيراسيون دي كابيتو بروبر. قال لك بان لو طو ديال هاد الكابيتال هذا غيتوغمونطا 10% للعام. حنا كندرسو لاني دونك ما عندناش مشكل. سي بون. كون قال لي غيطلع ب 10% غير الشهر مونسيال، دونك الريزولتا اللي غندير هاد لوبيراسيون غنضربها في 12. كون قال لي غير تريمستريال غنضرب في 4. كون قال لي غير سيمستريال غنضرب في 2. دونك هو قال لي راني، دونك سهل عليا المأمورية، ما عنديش مشكل، غير نشد 4,600 وقال لي بان تزادت لوغمونطاسيون د كابيتال ب 10% العام. دونك 4,600,000 درهم نضربها في 10%. سي بون. وغنوقف، ما غندير لا فوا 12 لا فوا 2 لا فوا 4. اوكي سيدي. غيخرج لي لو مونطون 460,000 درهم. اوكي. دونك التوتال الوحيد اللي عندي هنا هي لا ريمونيراسيون دي كابيتو بروبر. اوكي. لي دو زيكسيرسيس اللي كنا خدمناهم كنا شفنا واحد الكا واحد اخرى ديال لا ريمونيراسيون دو ليكسبلواتون، حتى هي كتزاد في لي شارج سوبليتيف وشرحناها بالتفاصيل بطبيعه الحال. دونك شنو تيبقى ليا؟ كنديتيرميني لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك دابا تمكنا ولينا واعرين فاهمين كيفاش تلقاو لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك. سي بون. دونك هاد ليكسيرسيس راه يكون اخر اكسيرسيس في هاد المرحله اللي خاصنا نميتريزيوها ديال لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك. من خلال داك لو مونطون اللي غنلقاوه راه كاينين دوك لي شارج اللي كاينين شارج ديريكت، لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت ساهلين، ما فيهم لا حساب لا حتى شي حاجه. لي شارج ديريكت باغ اكزومبل تيقول لك شريت واحد لا كونتيتي ديال لي ماتيير بروميير اكس، وكل كونتيتي تقامت عليا اليونيت الوحده ب 10 دراهم. شريت 100 كونتيتي من توب من لي تيسي باغ اكزومبل، وكل كوبون ديال تيسي تقام عليا ب 10 دراهم. دونك 100 في 10 كنلقى راسي لي شارج ديريكت باش صنعت هاد لو برودوي هو 1000 درهم. العكس ديال لي شارج انديريكت هما اللي غنشرحوهم في الدرس المقبل، وغنبداو عليهم لي زيكسيرسيس كوريجي، وغنديرو لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت هما اللي مهمين في هاد لا كونطابيليتي اناليتيك. سي بون. رجع ليا الريزولتا كتقول لي بان التوتال ديال لا كونطابيليتي جينيرال هو 1,22,200. نحيدو منه لي شارج نون انكوربورابل ما عندنا ما نديرو بهم، نزيدو عليهم لي شارج سوبليتيف هي 460,000. غنلقى لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك 1,433,300. سي بون. دونك دابا تكونفيرما هاد المشكل ديال كيفاش كنلقاو لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك. سي بون. دونك كان معكم امين، الى اللقاء في الدرس المقبل وبحول الله.